Bienvenue sur tunisienrap.com. انا مع المغني المشهور بيبي كين، بيبي جين، بيبي برحمة بوك، شو اسمه، برحمة والدي. كبير. امان ماني خوك، بيبي كلاي، بيبي كلاي مش شويه مش يعرفني. مرحبا بك في حومتنا ونتشرف بمعرفتك خويا. وهذايا باش نهبطها على الواحد page professionnelle بشويه، مش يعرفني مش لا لا لا، انا خديم واحد. نعم خويا، شنو؟ باهي، انا قلت تلقاني في قعفور. وبالظبط قعفور البلاد شو اسمها الاخرى؟ غرزيس. اي هاو، وانت منين انت؟ انا من الكارتة 40. فما car numéro 50؟ فما واحد برك. الواحد رب. الله. معلم والله معلم. يا اوروبي هذا. وهذا ما تعرفوش انت؟ ما تعرفوش زكاتاكا؟ نعرف، تقرب له. اي كيفاش معلم والله معلم. كده كلمتين مش تقول له ولا دريان. انت من مشجعينك ومن اكبر المشجعين عندك في البلاد ولا دريان؟ لا لا خويا لا، حومه. اي ماناش نعملوا في الجهويه، راهو حومه حومه. ولا دريانه تحبك، اش باش تقول لهم؟ من لا، جاي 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 خير ان شاء الله. اي كلهم مش جاي خير. انا مش جاي خير، شو نقول لك اللي قمت شبيك. يا معلم صورني معها يا معلم. ضارب ورسمني على والله لا علم الشيء يا خويا نسك بالحمزاوي، مرحبا بك في حومتنا وان شاء الله معرفه طيب.